أكد المتحدث باسم التحالف أن ميليشيا الحوثي التابعة لإيران تواصل زرع الألغام في البحر الأحمر وتهدد الملاحة البحرية والتجارة العالمية، لافتا إلى أن ذلك انتهاكا للقانون الدولي والإنساني. وأشار إلى أن إجمالي الألغام البحرية التي جرى إزالتها منذ بداية العمليات بلغ 90 لغما، متطرقا إلى الأعمال العدوانية التي تقوم شرذمة ميليشيا الحوثي الإرهابية المدعومة من إيران بأعمال عدائية على المدنيين وتقصف منازلهم بمحافظة الحديدة بمديرية التحيتة.